إله إلا الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله إلا الله لا إله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله